بيتميز الأكل المكبوس أو الكبيس بالبروبايوتيك، مثل البروبايوتيك الموجود باللبن، الكبيس داخله بروبايوتيك وهو كتير منيح للمناعة تبعتنا، بعزز المناعة تبعنا وبذات الوقت بساعدنا على الهضم. ففينا نزيد الكبيس بأكلنا إذا حابين نستفيد من منافع البروبايوتيك.